السلام عليكم. كنا بدنا في الفيديو الاخرين كيفاش حسبنا ليفيكتيف ديال شاك كلاس، وحسبنا في الفيديو الثاني لو مود وشرحت لو مود وقت لا ميديان باش نكملو ليكزارسيس 1. لا ميديان باش طريقة باش كنحسبو لا ميديان. اول حاجة اول حاجة اللي غتحسب هي ان اي كوميلي كرواسون. اين فوا تسمعوا لا ميديان عرفوا ان اي خصكم تخدموا بان اي كوميلي كرواسون. كيفاش كتحسب ان اي كوميلي كرواسون؟ على هاد الشكل. اول قيمة في ان اي في ليفيكتيف ابسولي كنحطوها في اول قيمة نفسها كتحط 12. القيمة الثانية كنشدو 12 زائد 30. غنديرها ليكم هادي زائد هادي كتعطيني هادي. اثناش زائد 30 اللي هي 42. نفس الطريقة اثنين وربعين زائد 90 غتعطينا هاد القيمة هادي. 42 زائد 90 هي 132. نفس الطريقة 132 30 غنزيدو على 156 غتعطينا هادي. 30 زائد 156 تعطينا 288. 288 زائد 12 غتعطينا القيمة الاخر، تعطينا 300. اول ملاحظة اللي بغيتكم تلاحظوا واللي ضرورية، القيمة الاخرى في ان اي كوميلي كرواسون خاص تخرج لنا هي ليفيكتيف توتال. الا ما خرجاتش راه عندك شي غلط تعاود الحساب. من بعد ما حسبنا ان اي كوميلي كرواسون، ليطاب الثانية اللي هي شناهي؟ غنحتاجو اول ايطاب اللي قلت لكم فوا تسمعوا كالكولي لا ميديان غتحسبوا اول ايطاب ان اي كوميلي كرواسون. من بعد ليطاب الثانية غتحسبوا لو رون كيساوي grand N sur 2. كنشدو grand N sur 2 يعني grand N كتساوي 300 نقسمو على جوج تعطينا 150. وكاين اساسيين اخرين على حسب الميثود كيحسبوا بحال هكا grand N fois 50%. نفس الطريقة تيكال 150. هنا باش نزيدو شوية 150 يعني شدينا الميثود اللي كيخدم بها بن موسى كيشد لو رون كيقسمو على جوج هي 300
نقسمهم على جوج هي 150. ودي بروف اخرين يخدموا ميثود اخرى نفس الريزولتا هي غرانتين ليفيكتيف توتال في 50% كتعطينا 150. احنا لقينا 150 لو حسبناه. اول حاجه كنحسبو ان ايكوميك كرواسون اي ابخي لو ليطاب الثالثه كنشوفو لو اللي خرج لينا فين جا في ان ايكوميك كرواسون. فين جا لو 150 ما جاش في الكلاس الاولى، الكلاس الثانيه لا، الكلاس الثالثه لا، ولكن الكلاس جات ما بين الكلاس الثالثه والرابعه. ان فوا كتلقاو لو كيجي ما بين دو كلاس كتاخدو الكلاس الكبيره. هنا الكلاس هي 200 القيمه الكبيره هي 288. دونك هادي هي لا كلاس ميديان، ماشي كيف ما حسبنا من قبل المود كنسميو لا كلاس مودال. دابا هادي لا كلاس ميديان كنعلموها باش ما نغلطوش. وفي شي حالات كتحسبوا لو رون كيجيكم من نفس القيمه كتلقاوها هنا في ان ايكومي كروس. اما ان فوا كتلقاو القيمه ما بين كلاس او كلاس كناخذوا الكلاس الكبيره، القيمه الكبيره اللي هي 288. حنا لقينا كلاس ميديان. دابا غنطبقوا العلاقه ديالنا اللي هي ميديان كتساوي لا بون انفيريور ديال الكلاس ميديان بلس le rang moins ni cumul croissant l'après اللي قبل من ديال الكلاس اللي هي 132 على ni cumul croissant de la classe médiane اللي هي 288 ناقص ni cumul croissant l'après قبل fois ai l'amplitude ديال الكلاس ميديان. قادنا دابا غير ندير شي تطبيق عددي. لا ميديان تيغا لا بون انفيري ديال الكلاس ميديان هي 25. دونك نحطو 25 بلس نفتحو الكسر لو رون ديجا حسبناه اللي هو غرونتين سور دو 300 مقسوم على جوج هي 150 ناقص ان اي كومي كرواسون لابخي اللي قبل من لا كلاس ميديان اللي هي 132. نمشيو للكسر ان اي دو لا كلاس ميديان اللي هي 288 ناقص ان اي كومي كرواسون لابخي اللي قبل منها اللي هي 132. عندنا هنا فوا لومبليتود دو لا كلاس ميديان اللي هي 10. غتحسبوها بالكالكولاتريس. لا ميديان تيغال ديجا نحاسبها 24.982. دابا سالينا نحسب الحساب ديال لا ميديان وسالينا ليكزارسيس 1. في الفيديوهات الاخرين غنكملوا ليكزارسيس 2 كيسيون بكيسيون حيت ما بلا ما نطول ويجي كل حاجه بتدقيق ماشي بالزربه. نتمنى تكونوا فهمتوا لا ميديان
وكيفاش كتحسب. ما تنساوش بالدعاء معنا. الله ينجح الجميع، وفي امان الله.